السلام عليكم. وسهلا سي بشير. اهلا وسهلا، مرحبا بكم. ما نطولش عليكم، واحد الدفعة جديدة عاوتاني ديال الاشواش اللي هي خاصة بروميساء، يعني حصرية ما تلقاهاش في بلاصة اخرى. زواقه جديدة الصيف هذا، كيف كنقولوا المناسبات هما جايين والاعراس عاوتاني والحفلات نايضه نايضه. كذلك رميسه غتنوضها معكم بهادشي اللي ما كاينش في بلاصة اخرى. الخدمة نقية زوينه، العبار كبير الا في القفطان ولا في اللبسه، وما كايناش شي حاجة كثير، يعني ما كاينش داك الشيء ديال اللبسه فيها 50 لون، فيها اربعة الوان، ولكن نقدر نخرج منها 50 لون اللي غتخليكم معايا بلاتي حتى الاخر. وقف هنا، دير j'aime وال partage، عاد خليني نزيد باش ندوز لك المرحلة الثانية. اللباس اللي كنوريكم هما هادو خص محمد اللي ما كايناش، كنقول لك ماركة حصريه. ها اللوينات ديالها اربعة الوان، وهاد اربعة الوان كيف كنقولوا كنقدر نحولهم 40 لون. ها يعني كيشوف هادشي واضح اخص محمد ياك؟ السي بدر هادشي تا هو كذلك نتمنى يكون واضح عندك. واضح. واخا باش ندوز نسرح لك ونوريك الطريقة ديال القفطان اللي غادي ندير معاك كيفاش غادي نخدمو. تبع معايا وخليك معايا حتى الاخر باش تستافد. ها انا سيدي حبيبي، وهذا الشيء كذلك كنبغي نوريه حتى للدراري اللي كيبيعوا الثوب، يعني اللبسه راه ماشي كيبقى اللبسه كندير لها قفطانها. اللي بغيت نقول هاد اللبسه هذه نقدر ندير لها هاد القفيطين هذا، قلب معايا هنا كيف كنقول ما عجبنيش داك اللون، بغيت نبردها شوية كتولي ciel، راه كتولي ciel، واخا انا اصلا كنراومها بال gris، وال gris كذلك هو داخل فيها. وهاد ال gris هذا اللي غادي ب le ciel هو بارد كذلك كيمشي حتى مع، كنعطيك carnage اللي هو علمي، كنعطيك الخبرة ديال 20 سنة كنعطيها لك فابور. بالنسبة لك عشاق الوينات مغلوقه عاوتاني كذلك كيدير هذا اللي كيبغي اللون في اللون. هنا في هذه الحالة بغيت نخدم بالبرونز راه كنخدم بالبرونز، بغيت نخدم بال argenté راه كنخدم بال argenté، بغيت نخدم بالحرير ممكن. كنقصر عليك اختي كلشي حتى كتكوني هاني مهنية. ما عجبكش داك اللون عاوتاني كنعطيك هذا ال bleu jean حتى هو كذلك كيجي زوين. انت كتواصلي مع الدراري ديالنا، راه كاينين الدراري والدريات، اللي بغات الدراري تتعامل مع الدراري راه كاينين الدراري، واللي بغات تتعامل مع البنات كذلك راه كتعامل مع البنات. خليني نرجع للمفيد، طريقه التوصيل راه معروفة. شو عاوتاني اللي كيعشق bleu roi، شو bleu roi كيفاش كيجي، راه كنوريك اللوينات اللي كيناسبوا هذه اللبسه هذه. نزيدك عاوتاني كذلك هذا كنعطيك اللوينات اللي كنقول لك سول اي واحد بغيتي، سول اهل العلم، سول اهل الخبرة وجيبهم عندي كاع بحال في شي لون جا عندنا نوريك كيفاش راهم. هاد اللوينات كاملين كيمشيو، وعاد غندوز من هذا ونسرح لك عاوتاني اللوينات اخرين اللي شفتو معايا اللي هما اربعة. شوف عاوتاني هذا كيفاش جا، وتا اللي كيعشق اللوينات flashy راه غيتواصل مع الدراري ونزعم معاك عاوتاني. بالنسبة للدريات كتبغي اللوينات شاعلين، شوف عاوتاني شنو كاين هنا. اتحدى العالم كنقولها خاص محمد وكنقدر بها، ماشي غير كنقولها بالخدمة، كنقولها وكنقولها بسلعه بتمييزه، كنقولها وكنقولها بالاقوال ماشي بالافعال. شو على لون عاوتاني عطيتك هنايا، عاد دابا غنزيدك هذا وندوز نسرح لك اللبسه تشوفها كيفاش دايرة. ها يعني لونين نسيك في لون واحد الكريسي اللي كنت بغيتو عطيتو للسيد ماشي مشكل، الله يجازيني بالخير وتتما غتصبروا معنا، الله يجازيكم بخير. ها الاولى بسم الله يا فتاح يا رزاق. سير سي بشير. هذا خويا. انا كنت سرحان كنبين التفاصيل ديال التكشيط، على علاش بقيت ساكت السي يا خويا هي كتاخذ العقل. هي اللبسه اصلا كتاخذ العقل. العقل. هاي شوف الخدمة كيفاش دايرة. وتا بالنسبة للخدمة ضيعنيش في الفيديو ياك كنقولها. اييه لا لا كذا يعني ما نسمحش ليه، حتى انا كذلك راه كنعطي الخدمة حقها وكندير داكشي اللي كيناسب ويكون موالم. الا ما كانش خدمة نقية ومتميزه اصلا ما تعجبنيش وما نصورهاش. هانا سيدي حبيبي، يعني ستيت يا خويا بشعيب خليني انا ن concentrer الله يرحم. هانا خذ راحتك اخويا سيدي حميد الله يجازيك بخير. عطينا داك الكرسي هذا شوية غيطيحني وانا نطيح في الثمن وهو غيطيحني انا كلي. اييه هانا ها واحد الله لا شريك له. وندوز معك اخويا محمد البياسه الثانية ال bordeaux. ال bordeaux هو كذلك دخل فيه واحد الباك ودخل فيه ال argenté. ارا سيدي حميد الله يجازيك بخير شكرا لك. هذا البوردو هو كذلك كيف وريتكم قبيلة. بالنسبة للعباره اختي راه ديما كاينه 3 متر ونص، حنا ما كانش لبسه وافيه 3 متر وخارجه، وحنا كنديروا 3 متر ونص. كاين اللي كتكون مرا وافيه وكاين اللي كتبغي الكلوش. شنو وريتك عاوتاني هنا، هذا بارد. نعطيك عاوتاني هذا ال rose هذا هو مغلق شوية على الاول، تا هو كذلك يجي، واللي كيسالي معها اكثر وكيجي هكا اصلا مخير هو داك الاول اللي درت له ولا هذا. شوف عاوتاني بهذا كيفاش كطلع. انا نسرح لك هذا، عجبتني بهذا نسرح لك هذا. وهاد اللوينات كاملين اللي وريتكم هنا راه كاملين كيمشيو. ما درتش لك اختي البوردو حيت البوردو اصلا كيمشي معاه. انا خصني نعطيك شي حاجة اللي ما تشافتش اللي ما معروفاش. شوف عاوتاني كذلك ال bleu roi واش كيعطيك. اسمعيني معايا، سقي معايا عويناتك وقول لي شنو عندك. الا عندك شي راي commentaire خليه تماك، مرحبا وعلى راسي وعينيا. بالنسبة للبيضاء كتبغي اللوينات مغلوقين، هاد ال tulle transparent كتبع ال double، اي لون مغلوق تقدري ديريه. ال vert عاوتاني كذلك مع البوردو حتى هو كيجي زوين ولكن كيفتحها. تخيل معايا كيفاش كيجي، كيولي بحال ال vieux rose وكتبقى الزواقه باينة بالبوردو. اللون اللي قلت لك انا كيحمقني معاه هو هذا، واخا درت لي انا هذا. بسم الله ندوز نسرح لك عاوتاني. هانا j'aime و partage، صفقوا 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 لينا. هانا علاش؟ حيت اللبسه اصلا كتستاهل. الخدمة نقية. قلتي كلشي الا الثمن. الثمن اخوان خليهم حتى الاخر، نقول لكم الثمن حتى اللي مزروب يدير commentaire ويرجع عاوتاني راه يلقى الثمن، ماشي مشكل. دير commentaire و j'aime وسير ترجع تاخذ وقتك الكافي وتكون بخاطرك عاد تفرج في هذا الفيديو هذا. راه عرفتي علاش؟ حيت فيه ما يتقال وفيه ما يدار وفيه لبسه كيف كنقولوا شي حاجة متميزة اللي ما تلقاهاش في بلاصة اخرى. ندير pause اخويا تهضر. هذا تمعن في الطابلو اخويا، شوف كيفاش داير. خليني اخويا نفرجك ليا، الله يجازيك. انا سيدي هانا وتا في الخياطة ديالها خاص محمد ديال بغيت تخدمها غير بالحرير راه تجي، راه ماشي بالضروري نخدمها بزاف. ها انا سيدي حميد هضره هي اللي كنا دايرين لها اللون الاخر، شوف كيف ولات كتولي لك لبسه اخرى. وإلا فهمتي كلامي وتمعنتي ما يمكنش نقول لك كل شيء، راه تقدري تاخذي غير هاد اللبسه هذه وتاخذي معها اربعة القفاطن ولا خمسة اللي غادي يناسبوها يجيو معاها، تبقاي كل مرة تلبسي لبسه. انا بصحتك وراحتك. هذه هي كذلك دازت. بقاو عندي جوج بياسات، نبغيكم عاوتاني ديروا j'aime وال partage. هاد الهوسه راه كيف كنقولوا ديال الصيف، يعني جات في الوقت اللي واحد الوقت اللي هو مناسب وبزاف بزاف. علاش؟ حيت دابا حنا كنولوا على الابواب ان شاء الله ديال الصيف، الله يرزق الصحة والسلامة. عبد الكبير نيت هو كذلك راه مشي يدير واحد الضجة، راه كلشي الدراري ديالنا كيدعيو معاه، شي بغا يخلص ليه قفطان، شي بغا يخلص ليه تكسيطه، شي بغا يشري ليه ضروبه. ها شوف عاوتاني هذا غيتزوج ولا شنو؟ هادشي اللي قالوا لي، الله يكمل بالخير والله يجعل كلشي مبارك مسعود السي عبد الكبير، بالتوفيق الرفاهية والبنين. الله يسهل عليك. ها انا سيدي نشوف عاوتاني اللوينات اللي كنوريك. عرض علينا ولا لا؟ لا لا حنا الاولين فهمتي. سي عرض علينا نديروا ليه الفوضى عاوتاني. لا ضروري نديروا ال live تماك حنايا. اييه شو اللوينات اللي كنوريك عاوتاني هنايا، اللونين السيك في اللون، راه ما كنديرش شي لون اللي ما يجيش اختي، واللي قال شي حاجة ها هو مرحبا يجي عندنا المحل حي الحساني شارع افغانستان البرانس، ونناقشوا هذا الشيء هذا. كون مستعد وقول لي شنو عندك واجي عندي الحي الحساني شارع افغانستان برانس اتوبر وميسان، معروفة عالميا بالفضل ديالكم بطبيعة الحال وبالمجهودات ديالنا حنا، يعني راه ماشي حنا راه حنا كنديروا فوق جهدنا وديما كنقلبوا على شي حاجة ما كايناش، وكنديروا اثمنه معقولة وكنديروا كذلك خدمة نقية. اما الثوب فين ما مشيتي تلقاي الثوب اختي، ولكن ماشي فين ما مشيتي تلقاي الذوق. اكثر يا صحاب الشكاره دابا كتهمهم حاجة وحده، شنو هي؟ هي المدخول، ما كتهموش الخدمة. انا الهم الوحيد كنركز على الخدمة، حيت الخدمة هي اللي كتجيب فلوس. اما الا كنت غير بيع وشري راه ديما كنبقى بيع وشري، كنشوف مصلحتي. كي جا هاد اللوينه سيدي حميد ما قلت لي والو، انا نزيدك اخويا واحد اللوين اخر باش تعرف هاد اللبسه اشنو كدير. هانا اسمح لي خويا ذكر ما خويا بهذا الاسم هذا ديال هاد اللبسه هادي، والسي بدر قولوا لي شنو هو هاد اللبسه هادي والثمن اللي غادي نديروا لها وكيفاش جاتكم نتوما الاولين، عاد نتسناو الراي ديال ال client ديالنا. واخويا بشحال بعدا شي صراحة خلينا دابا خذ راحتك، انا دابا راه كنسرح. pièce unique اللي صابروا ما يسال الحمد لله سالات منا صافي. اللي صاب ولا دايرة 1000 درهم 800 درهم 900 درهم باش صورنا اللي صعب. دابا حال الوقت عاوتاني ماركات جداد دخلوها للسوق، شي حال بالنسبة للناس اللي ما كتبغيش تخلص لا كتكتب شي. اييه ماشي مشكل، ما كاين خاصك subscribe ديال بشعيب ماشي عيب، راه انا باقي اسمع خويا باقي في نفس اللبسه. شوف شنو كندير، شوف شنو كندير. بغيت نخدم بالبرونز هنا، بغيت نخدم بال argenté هنا، بغيت غير نفصل كيف كنقولوا حتى الفصاله. راه حنا عندنا خياطة، كاينين موديلات جداد، كاينه فصاله جديدة. اللي عليك اللي نصحك بها انا ما كرهتش تجي عندنا المحل، تجي تشوفي بعويناتك وتشوفي الخدمة كيفاش دايرة وتشوفي الفصاله كيفاش دايرة وتشوفي كذلك حتى الاثمنه كيفاش دايرة. حنا كاين في حي الحساني، اي رقم من دوك الارقام راه يصيفط لك localisation، يحصل لنا الشرف لا تجي عندنا وتمشي بخاطر خاطرك. باقا اللبسه الاخيرة سيدي محمد، هادشي كامل اللي كنوريكم يعني بزاف ديال اللباس ياك، راه اربعة البياسات اللي وريتكم. هذا لون اخر عاوتاني هو الاخير، ديروا عاوتاني j'aime وال partage. شوف هاد ال vert d'eau عاوتاني كيفاش داير. ها انا غنغير لك هاد ال vert d'eau عاوتاني، نسرح لك هذا بهاد اللون اللي فيها. ها انا بسم الله، ديما 3 متر ونص على متر ونص. ها انا سيدي حبيبي عطيني رايك، اسمع لي سقي عويناتك. ودابا عاد ندوز اسيدي نقول لك الثمن ونسرح اللوين اخر عاوتاني كذاك اللي كيمشي معاه، قابل بزاف الالوان. هادشي كلشي كاين في رميساء، والبيسه كذلك حصرية كاينه في رميساء. العبار ديالها 3 متر ونص على متر ونص، القفيطين ديالها drap de soie بوحديتو كتقدر تستغل القفطان. بالنسبة للثمن ديالها 1700 درهم، هي راه كتستاهل اكثر والثمن راه كدير اكثر. كيف كنقولوا يلاه بدينا عاوتاني بحال اللي كنحسبوا سنة جديدة، غادي غير نبداو معكم نفتحوا معكم الباب والخير راه مازال قدام ان شاء الله. الثمن ديالها 1700 درهم، الثمن راه ما كاينش ولكن ماشي مشكل. اسمح لي كنت concentré معاك. ماشي مشكل، نعاود 1700 درهم. 1700 درهم. اي وعندي بوحدي، بوحدك. وعندي بوحدي انا.